قدر الله لثورتنا المباركة ثورة 25 يناير أن تواجه الصعاب لمنتهاها، ولكنه هيأ لها رجالا بحق، ثوار رجالا ونساء تفاخر بهم مصر سائر الأمم. أيها الثوار الأحرار، سيروا على درب ثورتكم السلمية البيضاء بثبات كالجبال وبعزائم كالرعود، فثورتكم منصورة في القريب العاجل، هذا يقيني في الله. وخلفكم أغلبية ساحقة من الشعب تنتظر منكم أن تهيئوا لها الأجواء الثورية لتسمعوا هديرها المدوي بعد أن أسمعت العالم صمتها الهادر في مسرحية تنصيب قائد الانقلاب التي أرادوا لها شعبا مغيبا فصفعهم بوعيه وأذل ناصيتهم. فتجمعوا ولا تفرقوا ولا تنازعوا فتفشلوا وتسهب ريحكم. الله يشهد أني لم آلو جهدا أو أدخر وسعا في مقاومة الفساد والإجرام بالقانون مرة وبالإجراءات الثورية مرات، فأصبت وأخطأت، ولكني لم أخن فيكم أمانتي ولن أفعل، ولقد بذلت سنين عمري في مواجهة إجرامهم، وسأبقى كذلك ما دام في عمري بقية. يا شباب مصر الثائر، لقد أبهرتم العالم باستكمالكم لثورتكم، وأنتم اليوم والغد، الحاضر والمستقبل، بل أنتم الوطن، والثورة معقودة في عزائمكم. آثق أنكم سترفعون لواءها وتوردوها مجدها. فالثورة الثورة، والصبر الصبر أيها الأفذاذ، ووالله كأني أراكم أجيالا من بعدي تروون لبنيكم كيف صبرتم فانتصرتم وضحيتم فتمكنت ثورتكم. إن كل الشعوب الحرة لم تحترف بهذا النظام الانقلابي المجرم بسبب استمرار الثورة المصريين وتمسكهم بسلميتها المبدعة، ولن يحترف حر في العالم كله بما بني على هذا الباطل من أباطيل. وأخيرا وليس آخرا، أقول لشعبي الرائد: لتكن عيونكم على ثورتكم وأهدافها السامية، ولن تضيع دماء الشهداء ولا أنات الجرحى والمصابين ولا تضحيات المحتقلين أبدا، ما دام للثورة رجال يحملون همها ويرفعون لواءها ويؤمنون بمبادئها ويصطفون حولها حتى تحقق كامل أهدافها. أعلم أن الطريق صعبة، لكن أؤمن بأصالة معادنكم وعدالة قضيتكم، وأثق في نصر الله عز وجل لكم. بارككم الله لوطنكم وأمتكم، ودمتم ثائرين. محمد مرسي، رئيس جمهورية مصر العربية.